السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وليداتي، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. من اليوم الا ذقتوهم ما غاديش تبقاو تستغناو عليهم. حريشات بال vermicelle قمة الروعة، لذاذ، بساط، خفاف، والاهم من هذا ما فيهمش المقادير بزاف. فمرحبا بكم اخواني، تدخلوا معايا نتبعوا المقادير. اذا غادي نبدا بسم الله. عندي حبه بيض غادي ندير فيها قبيصه ديال الملح. انا عندي هذه احسن طريقه ديال الحرشه، كتكون انت كتحكمي في المواد ديالك اللي كديريهم. غادي ندير واحد كاس مع مرش ديال السنيده، واحد الخنيشه ديال فاني. نحاولوا ندوبوا سنيده مزيان. كاس مع مرش ديال الزيت، جوج كيسان ديال الحليب درجة حرارة الغرفة، وغادي ندير واحد المعلقة ديال الخميرة الفورية. نخليهم يطرقوا مزيان الخميرة. حنا درنا الحليب غير بحرارة الغرفة، ما غاديش يخمر بزاف. صافي غادي نبدا بالنواشف. عندي واحد الكاس ديال الدقيق الفرص نوعية جيدة، صافي. عندي هنا 500 غرام ديال السميده، السميده الرقيقة اللي كنديروا بها الحرشه. غادي نبقاو نعبروا بها بالكاس ونشوفوا القياس اللي غادي يهزنا. غادي نبداو بالكاس الاول. الكاس الثاني نحرك مزيان وعيني ميزاني، غادي نشوف ما غاديش نتقلها بزاف. نزيد الكاس الثالث، مازالنا الخليط خفيف. غادي نزيد الكاس الرابع. هنا غادي نزيد واحد شوية ديال vermicelle ديال الشيكولا، او الا عندك pépites chocolat داك الحبيبات كاضافه. وعندي معلقه ديال الخميره او sachet ديال 8 غرام. غادي نخلط مزيان الخليط ديالنا، ما غاديش يكون قاسح لان غادي نخليوه واحد المهلة يشد راسو. صافي شد ليا 4 ديال الكيسان ديال السميده وكاس ديال الدقيق. ما غاديش ندير يديا باش ما يتعجنناش الحريشه ديالنا. غادي نخليها ترتاح واحد شوية بلا ما جبنا المول ديالنا ديال الفران ولا. من بعد خاصني خليتها 5 دقائق حتى شدت راسها شوية. جبت واحد شوية ديال الماء، شوية ديال السميده فين غادي نفند الحريشات، وغادي نكور منهم. بغيتي كبار بغيتيهم صغار ديرهم قادين، تكوريهم هكا وتمرمديهم في السميده. انا غادي نديرهم شوية صغيورين، بغيتي تكبري كبري، بغيتي تصغري انتي تحكمي. في الفرن راني شاعلاه عليا 190 درجه، نخليه يسخن مزيان ونحشي فيه العجينة ديالي تحت ومن الفوق. كنديرهم شوية متباعدين على بعضياتهم. صافي غادي نشعلوا الفرن عليهم، راه مشعول الفرن راه يسخن. غادي نديرو يطيب كاع كل وحده والفرن ديالها. كي تشوفوهم يتحمروا راهم طابو تبارك الله. راني درت هذا ال moule وغادي نزيد نعمر moule اخر. هذا ال moule الثاني دار لي هذا الخليط، دار لي 25 حبه تبارك الله. السنين الاول ها هو طاب تبارك الله، جاو مشقين غزلان شهيو. بلا ما طاب السني الثاني ان شاء الله نقدموه في طبق التقديم. الحريشات ديالنا الفرديين بال vermicelle قمة الروعة في المذاق. نتمنىكم اخواتي وليداتي تجربوها وتردوا عليا، وما تنسوناش بلايكاتكم، وشهيه طيبه، والسلام عليكم.